سنت الباشا. اتفضل سنت الباشا. اقبضوا عليهم كلهم. اه يا محتلين يا نصابين يا خطافين بنات اسيادكم، تعالي هنا يا بنت قله الادب. انت فاكره ان مالكيش اهل يحكموكي ويكسروا رقبتك؟ انجري قدامي. استنى هنا، انت باي حق تمد ايدك عليها؟ دي مرات. اخرس يا كلب، اوعى تقول الكلمه دي تاني. انت مين علشان تتجوز ليلى حفيده شوكه باشا السنجدار ابن عاصم باشا؟ ازاي تسمح لنفسك انك تخدع بنت بريئه زي دي وتضحك على عقلها علشان تتجوزها وتاخد اموالها واموال عيلتها؟ اظن مفيش داعي لجرح احساس الناس يا باشا. اخرس انت يا طرطور يا اراجوز، بدل ما تحافظ عليها تقوم تشجعها على الجواز وقله الادب وتخليها تقع في ايدين المحتلين دول. لكن انا هفرق بينهم، انا هخلي النيابه تحقق في النصب والاحتيال اللي حصل ده. يا سعاده الباشا، انت هنا في بيتنا واحنا ناس بلدي، مهما تهجمت علينا ما نقدرش نرد عليك. انت ضيف والضيف مكروم. انا ما اسمحش لنفسي ارد على واحد زيك. البوليس هيعرف شغله معاك. ادريس عثمان، خدوا البنت المجرمه دي من هنا بالقوه. حاضر يا سياده الباشا. اوعى تسيبني، اوعى تسيبوني انا. يا حرام. يكون في علمك يا سعاده الباشا ان انا هدافع عن مراتي لاخر رمق من حياتي. دي مراتي امام الله وامام الناس وامام القانون. ابقى دافع عنها قدام المحكمه. مش حرام عليك يا راجل يا قاسي، ده انت علاقة الفرح محزنه، كسرت قلبنا. الهي تتكسر رقبتك على صدرك. ابعدي عني. روح يا شيخ. توفيق افندم. يا سعاده الباشا قدامي. اتحرك راجل شرم برم. نعم يا سعاده الباشا. بقول شرم برم. انا افتكرت بتقول برم شرم. يا حرام هياخدوك مني وتروح على فين يا سوسو؟ معلش يا حلويات، تشجعي يا حبيبتي تشجعي. هتروح على فين يا كوكو؟ على رمضان يا اختي على رمضان. يا خرابي يعني انا ما صدقت اتجوزت. يا ربي شبكوني ونسيوني اوام وفاتوني ولا حتى سلام. يا سواد اسمتي يا استاذ. والنبي تغني. اغني بعد اللي حصل ده؟ معلش والنبي غني. يلا يا جماعه يلا. دي ليلة بيضة والنبي بيضة. لا يا أستاذ، ده بعد اللي حصل ده لازم تغنيها كده. يا ليلة سودة والنبي سودة. يا غرام يا غني. والنبي دي يا أستاذ، أنا لازم أذكر بعد اللي ده حصل. أنا زعلان، زعلان يا